السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال الفينانس بيبليك دو سيمستر 4. سي لا بارتي نيميرو 10 جزء رقم 10 اللي غادي يكون هو ليبيزود رقم 2، ليبيزود الثاني ديال ليكسبليكاسيون ديال لا ستركتور دو بيدجي دو ليتا. ديجا شفنا في ليبيزود الأول لو بيدجي جينيرال دو ليتا، يعني لي روسيت و لي ديبونس ديالو الأنواع ديالهم. اليوم ان شاء الله غنشوفو دو كومبوزونت اللي بقاو اللي هما سيرفيس دو ليتا جيري دو مانيير اوتونوم سيغما و لي كونت سبيسيو دو تريزور. نبداو بالسيغما. سي كوا لي سيغما؟ لي سيرفيس دو ليتا جيري دين مانيير اوتونوم، لي خدمات ديال الدولة اللي كيتسيروا بواحد الطريقه اللي هي اوتونوم، ذاتيه مستقله عباره اخرى. دونك سي كوا لي سيغما؟ التعريف ديالهم: لي سيغما كونستيتويي لي سيرفيس دو ليتا دوتي دي ريسورس بروبر، يعني كاينين دي زيتابليسمون ولا دي زادمينستراسيون ولا دي سيرفيس اللي تابعين للدوله ديال الدوله، مي عندهم ريسورس بروبر ديالهم، يعني هما ما كيتسناوش الدوله تعطيهم المداخيل باش يخدموا ولا شي حاجه، عندهم دي ريسورس بروبر ديالهم، عندهم مداخيل خاصه بهم. داكوغ؟ ils reçoivent دي ريسورس بروبر، يعني هما كيدخلوا دي ريسورس، يعني الريلاسيون ديالهم مع لي سيتويان كيدخلوا دي ريسورس بروبر من عندهم، او بينيفيس اوسي دين اوتونومي دو جيستيون، يعني كتكون عندهم واحد لوتونومي في لا جيستيون ديالهم، الدوله ما كتدخلش ليهم. دونك هاد السيغما هذا راه كونستيتي ان كومبوزونت ا بار اونتيير دو بيدجي، يعني راه كومبوزونت بار اونتيير، يعني راه شابيتر ولا بارتي كلها ديال السيغما دو ليتا. دونك لي روسيت و لي ديبونس ديال هاد السيغما راه ils sont fixés par la loi de finance de l'année et كيت اكزيكيتاو، يعني البريفيزيون ديالهم كان بحالهم لي بيدجي ديال البيدجي جينيرال دو ليتا، يعني كيكون لابوراسيون ديالهم، بريباراسيون ديالهم، ليكزيكيسيون ديالهم، حتى لو كونطرون ديالهم كيكون نفس لي كونديسيون، يعني لي ميم كونديسيون اللي كيطبقوا على لي زوبيراسيون بيدجيتير، هادوك لي روسيت و لي ديبونس اللي شفنا. دونك هادو هما سيغما هما سو سون دي سيرفيس ديال تابعين للدولة اللي عندهم اوتونومي في لي ريسورس بروبر ديالهم و اوتونومي اوسي في لا جيستيون ديالهم. دونك شنو هما الانواع ديال لي سيغما اللي كنلقاو؟ دونك لي سونتر اوبيتالي، لي سونتر اوبيتالي يعني السبيطارات ديال الدولة راه عندهم ريسورس بروبر ديالهم، هادو راه جيري ديال مانيير اوتونوم، يعني عندهم واحد لابار اونتيير ديالهم بوحدهم في البيدجي دو ليتا. لي سيتي يونيفرسيتير، الاحياء الجامعيه، حيت الاحياء الجامعيه كتعرفوا اللي كانوا ديجا الاحياء الجامعيه ولا كيسمعوا بهم. دونك راه لي زيتيديون ولا الطلبه اللي كيدخلوا الاحياء الجامعيه راه كيخلصوا في الاول واحد الكوتيزاسيون كيخلصوا. دونك هذوك لي كوتيزاسيون اللي كيخلصوا راه ريسورس بروبر بوغ هاد السيتي يونيفرسيتير راه كيخدم به. اوسي لي سونتر ريجيونو دانفيستيسمون، هادوك لي سونتر ريجيونال اكسيتيرا، غير بزاف ديال. دونك ايسي هنا هاد لو كادر جيريديك régissant les segments leur prévoit des dispositions spécifiques. يعني هاد السيغما هادي عندهم واحد لا ديسبوزيسيون سبيسيفيك، واحد التنظيم خاص بهم. دونك اول حاجه يعني شنو كيتميزوا على البيدجي جينيرال دو ليتا اللي شفناه؟ اول حاجه هاد السيغما، هاد لي سيرفيس دو ليتا جيري دو مانيير اوتونوم، عندهم واحد الخاصيه خاصه بهم، انه كاين لو روبور اوتوماتيك دو ليكسيدون دو ريسيت ديكاجي او تيتر دو ليكزيرسيس انتيريور. يعني نقدر يكونوا مثلا عندهم واحد ليكسيدون، يقدروا يديروا له روبور اوتوماتيك حتى العام الجاي، يعني مثلا بقى عندهم الريسورس ديالهم، ها لي ريسورس اللي ربحوا، ها داروا لي ديبونس وشاط لهم شي حاجه، عندهم اكسيدون دو ريسيت. هذاك ليكسيدون دو ريسيت يقدروا انهم يديروا لي روبور اوتوماتيك حتى
العام الجاي. هذا أول spécificité. Deuxième disposition spécifique, voilà la possibilité de révéler le plafond des charges chaque fois que les recettes propres dépassent les prévisions de la loi de finances. Il y a la loi de finances qui connaît les prévisions. Les prévisions, يعني كيدير لهم حتى les prévisions ديال les ressources ديالهم حتى les prévisions ديال les dépenses. مثلا par exemple واحد service de l'état géré d'une manière autonome Sigma داروا أن les recettes anticipées يعني les prévisions anticipées par exemple 1000 par exemple نقولوا هنا 1000 d'accord dépenses anticipées عليهم واحد dépense ديال مثلا 900 d'accord هذا anticipation ولكن جاو هما les ressources effectives يعني اللي بصح كاينين تلاقاو بان les ressources ديالهم propres dépassent les recettes anticipées يعني مثلا le recette effective لقاوهم par exemple 2000 يعني راه زادوا بواحد الطريقه من اكثر من لي بريفيزيون دونك هنايا عندهم واحد الامكانيه انهم يزيدوا في لي شارج يعني يقدروا انهم يزيدوا لي ديبونس ديالهم اوتوماتيكمون يزيدوا بلا ما ياخذوا المشاوره ولا لوتوريزاسيون من عند الغوفرنمون ولا البرلمان ولا شي حاجه دونك هاد سيغما عندهم واحد لا بوسيبيليتي انهم يزيدوا في لي بلافون ديال لي شارج chaque fois que les recettes propres dépassent les prévisions de la loi de finances. Donc, c'est pour segment. Je vous d'abord les comptes spéciaux de trésor. Les comptes spéciaux de trésor. Par exemple, CST. Donc, les comptes spéciaux de trésor constituent une composante du budget le budget général de l'État au segment. Ils décrivent des opérations ayant un caractère légalement spécifique ou provisoire. Et opération a un caractère spécifique, les opérations spécifiques, d'accord? نشوفوهم من بعد les opérations spécifiques ou provisoire ولا شي حاجة ما كتطولش مؤقتة كتعتبر compte spéciaux de trésor. Donc هنايا conformément aux dispositions de la loi organique relative aux lois de finances, les comptes spéciaux de trésor pour objet de l'objet d'écrire des opérations qui, en raison de leur spécialisation, ne peuvent être intégrées dans le cadre de budget de général. يعني كاينين des opérations اللي هما spécifique يعني عندهم واحد سبيسياليتي بروفيزوار ما يقدرش انهم يدخلوا لنا في مثلا في لي روسيت فيسكال ولا في لي روسيت نو فيسكال لو ريفوني دو دومين لو ريفوني ديكسبلواتاسيون ما يقدروش يدخلوا في لي ديبونس بيرسونيل لي ديبونس دانفستيسمون لي سيرفيس ديال العديد هادو شي سون دي زوبيراسيون اللي هما سبيسيفيك ما يمكنش يدخلوا لنا في البيدجي جينيرال دو ليتا دونك دار لهم واحد بار اونتيير ديالهم اللي سميتو الكونت سبيسيو دو تريزور. Aussi, les comptes spéciaux de trésor décrivent des opérations en assurant leur continuité d'une année budgétaire sur l'autre. Il y a des opérations ou assurer la continuité ديالهم من عام لعام. Donc, كيبقاو من عام لعام. Continuité ديال les opérations de comptes spéciaux de trésor, ce sont des opérations اللي عندهم واحد la continuité d'une année budgétaire sur l'autre. Aussi, garde trace d'opérations qui se poursuivront pendant plus d'une année. يعني les comptes spéciaux de trésor عندهم واحد l'objet أن نخليو واحد la trace ديال les opérations اللي كيطولوا يعني كيبقاو مدة طويلة poursuivant pendant plus d'années يعني كيكونوا أكثر من عام. d'accord. Enfin, les comptes spéciaux de trésor عندهم واحد l'objet هو أنه retracer لنا des recettes affectées au financement des dépenses relatives à des opérations déterminées et l'emploi donné
à ces recettes. C'est le compte spécial de trésor, à fond, compte spécial de trésor, كنلقاو des recettes affectées au financement des opérations, au financement des dépenses, qui sont déterminées, spécifiques. Déterminées spécifiques. Ou l'emploi de les recettes, les recettes spécifiques qui chauffent des dépenses spécifiques, ou l'emploi d'elles. Aussi. Ainsi, les raisons de recours aux comptes spéciaux de trésor peuvent être résumées comme suit. علاش الدولة ولا الوزارة درت لنا واحد لا بار اونتيير او كونت سبيسيو دو تريزور. دونك كاينين دي ريزون، اسباب. اول حاجة، السبب الاول هو لا سبيسياليزاسيون دي سيغتان اوبيراسيون. كاينين زوبيراسيون اللي هما سبيسيفيك، يعني ما داخل حتى شي وحده من داكشي اللي شفنا في البيدجي جينيرال دو ليتا، ما داخلين لا في لي ديبونس دو فونكسيونمون، لا ديبونس بيرسونيل، لا في داكشي ديال ديبونس دانفيستيسمون، حتى حاجه ما داخلها. دي زوبيراسيون سبيسيفيك. دونك هاد دي زوبيراسيون سبيسيفيك راه خاصهم واحد البار اونتيير ديالهم، بار سبيسيفيك، هو الكونت سبيسيو دو تريزور. اوسي relation directe entre recettes et dépenses. حيت كما شفنا في البيدجي جينيرال دو ليتا راه ما كاينش واحد الريلاسيون ديريكت اونتر recettes et dépenses. غنشوفوا واحد البرانسيب parmi les principes budgétaires، غنشوفوا دي برانسيب غنهضروا عليهم باقي. يعني ما كاينش واحد الريلاسيون ديريكت اونتر لي روسيت. ما تنقولوش في البيدجي جينيرال هاد الروسيت راه ديالها هاد الحاجه هادي. كنهضروا على لي روسيت اون جينيرال وكنهضروا على لي ديبونس اون جينيرال. ولكن في الكونت سبيسيو دو تريزور لا، كاينه ريلاسيون ديريكت اونتر روسيت اي ديبونس. هاد لي ديبونس، هاد لي روسيت افيكتي في هاد لوبيراسيون ديتيرميني، في هاد لي ديبونس، وكنعطيو حتى المونطو فاش كتستعمل، يعني ريلاسيون ديريكت. اوسي لا كونتينيتي دوبيراسيون او ديلا دي زاني، واحد لوبيراسيون اللي كتطول. دونك اوبيراسيون تقدر انها طول، دونك كتدخل. دونك هادشي علاش داروا لي كونت سبيسيو دو تريزور. لي كونت سبيسيو دو تريزور كيكونوا فيهم دي زوبيراسيون سبيسيفيك، دي زوبيراسيون اللي هما بروفيزوار، دي زوبيراسيون اللي عندهم واحد لافيكتاسيون سبيسيفيك، des opérations et des recettes spécifiques à des dépenses spécifiques. Il y a une relation directe entre les recettes et les dépenses. Et aussi, il y a la continuité des opérations une année. Donc, maintenant, les comptes spéciaux de trésor comprennent les catégories prévues par l'article 27 de la loi organique relative aux lois de finances. Donc, on a les catégories des comptes spéciaux de trésor et les kini. هاد لي كاتيجوري اللي كنلقاو لي كونت دافيكتاسيون سبيسيال. كنلقاو واحد سميتو كاتيجوري سميتها كونت دافيكتاسيون سبيسيال، اللي هما لي تاكس بارافيسكال، اوسي كيتسموا لي تاكس بارافيسكال. هاد لي كونت دافيكتاسيون سبيسيال كنلقاو فيهم دي كونت كي روتراس دي روسيت affectées au financement d'une catégorie déterminée de dépenses. Compte d'affectation spéciale. يعني هاد لي recettes كيما هما كيكونوا دي recettes au taxes parafiscales نسميهم. دونك هاد لي recettes spécifiques دونك كيمشيو هاد لي dépenses spécifiques. Compte d'affectation spéciale. يعني واحد l'affectation spéciale des recettes à des dépenses déterminées. Aussi كيلقاو الكونت d'adhésion aux organismes internationaux. Le compte d'adhésion aux organismes internationaux, on m'a dit que les versements et le remboursement au titre de la participation au Maroc aux organismes internationaux. Le Maghreb, qui sont adhérents à plusieurs organismes internationaux. Donc, il y a des versements, il y a des remboursements, qui دخل الفلوس، qui دخل des recettes, qui دير مصاريف. Donc, il y a des spécifiques, qui يكونوا فيه les recettes ou les dépenses اللي هما خاصين بهاد l'adhésion aux organismes internationaux. كيكونوا اوسي كاين اوسي لي كونت دو فينانسمون. كنلقاو الكونت دو فينانسمون. الكونت دو فينانسمون يعني الكونت دو بري، يعني كاينوا فيه لي روسيت ديال لي بري و لي ديبونس ديالهم، يعني دي روسيت سبيسيفيك او فينانسمون و لي ديبونس ديال الفينانسمون، يعني كل واحد يعني ريلاسيون ديريكت كنلقاو. كاين الكونت دافونس. الكونت دافونس هو الكونت دافونس ديال الدوله،
يعني les comptes d'avance des دولة مع les organismes publics يعني الدولة كتعطي des avances au même temps كيخلصوها يعني كيكونوا تدخل الفلوس غوسيت من les avances وكدير dépenses donc relation directe. كاين aussi les comptes d'opération monétaire يعني achat et vente de devises الدولة كتشري وكتبيع الدوفيز يعني الريسورس اللي كيجيو من الدوفيز و les charges ديال الدوفيز هذا spécifique. Les comptes de dépenses sur dotation هنا les comptes sur dotation هنا كنهضروا على les fonds de relations publiques كاينين دي fonds de relations publiques بحالاش بحال le fonds de la lutte contre les effets de la sécheresse التصحح هادشي ديال الجفاف le fonds pour le développement rural et zones montagne, fonds de soutien à l'initiative nationale pour le développement humain. يمكن بزاف ديال لي فون يعني كاين دي كونت دي ديبونس سير دوتاسيون خاصين بعد لي فون هادو. دونك اخر حاجه هي concernant les caractéristiques ديال les comptes spéciaux de trésor. Donc les comptes spéciaux de trésor sont privés, autorisés et exécutés dans les mêmes conditions que les opérations du budget général de l'État حتى سيغما يعني نفس لي كونديسيون اللي كتطبق عليهم في البريفيزيون ديالهم في ليكزيكسيون ديالهم حتى في الكونترول ديالهم بحالهم ولكن عندهم واحد لي سبيسيفيتي بحالهم بحال سيغما. اول سبيسيفيتي هي لا possibilité de relever par arrêté du ministre des Finances leur plafond de charge dans le cas où les recettes réalisées exceedent les plafonds de recettes prévu par la loi de finances de l'année. يعني تا هما عندهم هاد البوسيبيليتي انهم يزيدوا في السقف ديال لي شارج في المونطون ديال لي ديبونس ولكن راه كيكون باغ واحد لاغيتي يعني باغ مرسوم ديال الوزير سميتو وزير الماليه ماشي بحال سيغما راه داكشي كيكون اوتوماتيكمون يعني هما راسهم كيديروا هكا. اما بالنسبه للكونت سبيسيال دو تريزور تا حيت سيغما علاش حيت هادوك لي سيرفيس راه جيري دو مانيير اوتونوم يعني عندهم حريه. اما هنا بالنسبه للكونت سبيسيال دو تريزور ضروري من واحد لاغيتي ضروري واحد المرسوم وزاري. دونك الا كانوا هادوك لي غوسيت افيكتيف يعني رياليزي اكثر من لي ريسورس بريفي اللي كاينين في تما في لوا فينونس دو لاني دونك هنايا كاين واحد الامكانيه انهم يزيدوا في لي شارج يعني بلافون ديال لي شارج. دونك هنايا كاين هاد البوسيبيليتي انهم يشارج ولكن خاصهم ياخذوا واحد لوتوريزاسيون ديال واحد لاغيتي دو مينيستر دو فينونس. اخر حاجه بقات هي واحد دوزيام كاركتيرستيك هي كاينه واحد لا بوسيبيليتي دو لا سيبريسيون دي كونت دافيكتاسيون سبيسيو non movimenté pendant 3 ans. إلا مثلا واحد الكونت دافيكتاسيون سبيسيو 3 سنين ما تحركش داك الكونت دونك هنايا كاين واحد الامكانيه انه اي سيبريما. دونك en général le budget de l'État résumé كيتكون من 3 composantes voilà 3 parties. Budget général de l'État, segment au compte spécial de trésor. Budget général de l'État fait les recettes ou les dépenses. راه شفنا الانواع ديالهم دونك جيسبيك انكم استفدتوا. بالنسبه للفيديو الجاي ان شاء الله نشرح لكم لي ريغل بيدجيتير يعني لي برينسيپ بيدجيتير. دونك au revoir.